السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لي بون ليوناز ولا هي لا روسيت فاسيل. حنا في الجزائر نسموهم لي سيغار، كاين يقولهم لي سيغار، مي لا فاصون ما غاديش يجو دي سيغار، غادي يجو كيما نورقهم ونديرهم ان ترو او ميليو. وهما هنا في فرنسا يسموهم لي بون ليوناز، كاين يسميهم لي بون دو كارنافال، كاين يسميهم لي بونات. شاكا ينباعو هكاك في كيكونوا كيف لي ماناج ينباعو بالسكر غلاس اورو. مي لا روسيت ابوبري تشبه تاع لي سيغار تاع اللي نخدموهم في البلاد حنايا. دونك غادي ندير 2 زو، عملت حبات بيض، 2 زو، زاز دو سيترون، ان ياغورت فاني، هذا فاني، اون ليفير شيميك، وها الزيت. هاد لو سافو لا روسيت سي ابوبري سي كيما لو بسكويت تاع ياغورت كيك وياغورت وبسكوي وياغورت. غادي هاد لو ميزور، هاد الياغورت اللي ما عندهش الياغورت ينجم يدير حليب نورمال، حليب. هذا غادي نقيس به لويل ونقيس به السكر، سوا سكر سيمول انا غادي سكر غلاس، ولا فارين على حساب لو بوزوان. نبدو بسم الله. ندير لي زو، وندير السكر ونخلطهم بالفوي ونوليكم. نزيدو لو زاز دو سيترون، ونزيدو لو ياغورت هذا فوالا، ونحركو انكور. وبهذاك لو بو ها ولا فيد غادي نعمر فيه اللويل ونزيده ونخلط هكا، ونعاود نزيد كي نميلونجو تو هاد لي زانغريديون. نزيدو لا فارين اون فيغ ا ميزور، ونزيدو هذاك لا ليفير شيميك. J'ai utilisé le batteur parce qu'il faut qu'il soit bien mélangé. ودروك غادي نزيدو لا فارين. دوك نزيدو لا فارين ونزيدو هذيك لا ليفير شيميك ونخدمو اون بات كيما تاع لي غاتو نورمال. ابري غادي نديرو نورقوها بالوراق باش نوبتيان هذيك لا فورم تاع لي بون فريمون ليوني. pour la levure chimique, je rajoute une autre site. Il faut 2, c'est pas une. J'ai pas encore مازالت لا بات تاعي مازال خصها لا فارين، غادي نزيدها في لا فارين لا دوزيام. تسمى ça veut dire 2 levures chimiques. غادي نكتب la recette en bas de vidéo si vous voulez voir encore la recette. بعد ما لميتها غادي نخليها تريح واحد ان كار دور، عاد نبدا في لا فورم تاع لي بون تاعنا. بعد ما ريحت ان كار دور دروك غادي نطلقها هكا بالوراق ونديرها واحد افيك دي مورسو نخدمها. un peu de farine en dessous. Voilà. La quantité كبيرة. راني درت ورقتها مي ليبيسور خليت شويه الي ان بو ايبيس باش نوريكم جوست ليبيسور. راها شويه غليظه، ماهيش ابوبري 1 سنتيمتر ودمي ولا 1 سنتيمتر، 1 دمي سنتيمتر كومونتي. دروك غادي اون فورم واحد لي جو سي با بهذه تاع الكريوش نديرو لي فورمي. كاين اللي غادي يجوني كبار وكاين اللي غادي يجوني صغار. تسمى سي دي لوزونج. ابري او ميليو اون في نديرو هاد الفتحه في الميليو، جوست في الميليو. انا مانيش نشوف غايه راني فيلمي ونخدم.
على فان كي نكملو هاني درت واحد كالكوزان في ناسيت، ونقبضوا لو سكر غلاس ونديرو هكاك بهاد لا فاصون. ان شاء الله يعجبكم لا فيديو. باش نقولكم جوست على هادو يديروهم جينيرالمون هاد لا بيريود تاع لي ماردي غرا تو. مي يا اوسي واحد اون اوتر روسيت اللي تنخدم باز تاع لو بور تاني تجي شابه تجي موالو تو. مي ميم هذا الي موالو، ها نحلكم ها لي فريمون الي با زعما كينا ماشي قاصح ولا يدوب في الفم لا فيريتي. ان شاء الله يعجبكم لا فيديو، و على بروشين فيديو. السلام عليكم.